السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه لافورماسيون اللي مخصصة لتعلم برنامج كاتيا. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نحاولوا نديسينيو هاد لابيس. نمشيو لكاتيا، ديماغي باغ كونسيبسيون ميكانيك باغ ديزاين. نبداو بهاد لافورم اللي دايرة، هي الأولى اللي عندي فيها هنايا الديامتر الكبير 70، الديامتر الصغير 40. هاد لافورم وهاد لافورم ليكستريزيون ديالها هو هاد 38 غير حد هنا زائد هاد 12 هادي اللي غتعطينا 50. نمشيو هنا سيليكسيوني البلان اللي باغي نخدم فوقو، ديسان، ندخل ليسكيز، ديامتر هنا 40، الثانية نعطيها 70، ليكستريزيون 50. سي بون. نمشي نصايب هاد البارتي الثانية هادي اللي دايرة. أولا ناخد نصاوب هاد 3 ديال لي سيركل، عندك هادي وهاد السيركل هادي وهاد السيركل، 3 كاملين سي بون. الديامتر ديالهم هو 20. ناخد هاد البلون ديسان ونصايب 3 ديال الدوائر، عندي هنايا شي الوسط في هذا. عندي هاد المسافة هنا من بين السونتر ديال هادي لهنايا، عندي هادي 50. هاكا سي بون. عندي هنا 50. عندي تاني من هاد السونتر ديال هادي لهادي عندي تاني 50 اللي من السونتر لهادي 50. من هنا كونترول هنا هي، يعني عندي هنا نفس المسافة، مبغاش يعطيني هنا مثلا المسافة لهنا. نحاول شنو ندير، نعطي مثلا من هنا لهنا يكون كوانسيدون معاه، وهي اوتوماتيكمون راه غتكون 50 كوانسيدون. داكوغ. الا كانت هادي الا كان عندي هاد السيركل، الا كان عندي هاد السونتر كوانسيدون مع هذا وعندي من هنا لهنا 50، الوغ اوتوماتيكمون راه من هنا لهنا راه 50. داكوغ. وعندي هاد الدائرة هي كوانسيدون، هادي كوانسيدون مع هادي، الدائرة كوانسيدون مع هادي، الوغ ندير كوانسيدون فيناش، يعني هذا يجي كوانسيدون مع هذا، كوانسيدون كونسيدون. نحاول دابا نطيو كاملين 20، عندي الديامتر 20. ندير مثلا الديامتر 20، كندير حتى هادي الديامتر 20. دابا عندي أنا ما بين هادي وهادي 100، وما بين هنا وهنا 50، ما بين هادي وهادي 50. ندير هاد 50 هي الأولى،
ما بين السونتر ديال الدائرة والوسط هنايا 50 اللي ما بين هنا لهنا 50 وعندي ما بين هاد السونتر كونترول هاد السونتر 100 سي بون. دابا عندي الديستا مزيان أنبدا بهاد الفورم الفوقانية. عندي هنايا هادي عندي إر 20 هنايا، هاد إر 20 اللي هي الديامتر 40. نحاول نقادو. شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد 3 ديال السيركل، كنجي نسيليكسيوني السيركل الأولى، كونترول الثانية، كونترانت بيناتهم كونسونتريسيتي كونسي سمحوليا، ندير الديامتر ديال كل وحدة هي الأولى. عندي هنا الديامتر 40 هنا، الديامتر 40 ديامتر 40. نجيو لهادي كوانسيدونس بيناتهم، عفوا كونسونتريسيتي بيناتهم، يكون عندهم نفس السونتر. اوكي، ما بين هادي وهادي كونترول كونسونتريسيتي، هادي كونترول هي كونسونتريسيتي. سي بون. دابا غادي ندير هاد الخطوط اللي بيناتهم. نجي ناخد دي لين شنو ندير؟ نجي ناخد لين كليكي فوق الأولى فوق الثانية هكا، كنجي كليك هاد اللين كونترول نقول ليه بغيتو طونجون. سي بون. هاد اللين كونترول طونجونس. نجي ندير دو لين آخرين، دو لين آخرين، لين آخر. نجي كليكي على هذا كونترول هذا ونقول ليه بغيتو يكون طونجون. هذا كونترول طونجون، هذه كونترول، هاد الكونترانت طونجون، والأخرى حتى هي طونجون. سي بون. كملت هادو كاملين. غنجي نسيبريمي نيفاسي هادوك اللي مازال مبقيتش محتاجهم. عندي هاد البارتي ممحتاجهاش، هاد لابارتي، هاد لابارتي. سي بون. دابا أنا ندير ليكستريزيون من هنا. شنو ندير؟ ندير واحد الدائرة أخرى، هكذا نمشي ليفاسور نخليها هاد الدائرة كونترول مع هاد الدائرة، ندير كونترانت بيناتهم كوانسيدونس كونسونتريسيتي عندهم نفس السونتر وفوق بعضياتهم. ليفاسور نحيد هاد البارتي، نحيد نعاود كليكي على ليفاسور ونحيد هاد لابارتي لاخر. سي بون. نخرج من لاتولي ندير اكستريزيون الجهة الأخرى، نانفيرسي الديريكسيون نشوف شحال فيه 12.
ندير 12 سي بون. عندي نفس لابيس لي عندي انا، باقي ليا واحد الكونجي هنايا الار ديالو 8. نجي كليكي على هنا، سيليكسيوني تاني كونترول هذا بجوج، وندير بيناتهم واحد الكونجي اللي هو هذا كونجي داغيت. الريون شحال عندي؟ الريون 8.